المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. من أسماء الله أيها الأحبة التي وردت مقترنة في القرآن اسم الله الحي القيوم. ورد مقترنين في مطلع أعظم آية في كتاب الله وهي آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وورد في مطلع سورة آل عمران أيضا. والحي أيها الكرام أي أن الله سبحانه حي حياة تامة كاملة لا يعتريها نقص ولا قصور بأي وجه من الوجوه، فلا سنة ولا نوم ولا نصب ولا لغوب، بل حياة عظيمة اجتمع فيها كل صفات الجلال والكمال والجمال. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. وهو سبحانه كما أنه الحي هو القيوم القائم بنفسه المقيم لكل من سواه، خلق السماوات والأرض يدبر الأمور ويصرف الدهور ويرزقنا من السماء والأرض في كل يوم له شأن من تدبير هذا الملك العظيم، يفرج هما ويغفر ذنبا ويكشف كربا وينصر مظلوما ويقسم جبارا. كل غني إليه فقير وكل جبار إليه ذليل كثير، يقيل العثرات ويستر العورات ويؤمن الروعات، ولا تختلف عليه اللغات باختلاف اللهجات. كل شيء هالك إلا وجهه وكل ملك زائل إلا ملكه، يطاع فيشكر ويعصى فيتجاوز ويغفر. هو أحق من ذكر وأجود من سئل وأرأف من ملك وأكرم من أعطى. هو الفعال لما يريد لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. إذا أراد شيئا أي شيء قال له كن فيكون. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين، وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.